والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والأتقياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قيل يا رسول الله من هم؟ قال: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. رئيس الحفل الميمون والعلماء الأجلة والحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله قد امتلأت فرحا وسرورا لما سمعت خطاباتكم ومحادثاتكم، ويسرني ويسعدني أن أقوم بين أيديكم وألقي أمامكم كلمات. والله هذه المذاكرة بين الطالب مع الطلبة الأخرى، مع الطلبة الآخرين. والله هذه جملة على الحقيقة. أنا طالب مثلكم، وإن شاء الله نستفيد من الشيخ سيد سالك علي الندوي ومن أستاذنا الدكتور شمس الدين الندوي حفظه الله. إننا نعرف جيدا أن هذا الزمان زمن التحديات للإسلام والمسلمين في العالم كله. لما وصلت هذه المدرسة وأخرجت الجوال من جيبي، رأيت على شاشة الجوال خبرا عنوانه: إلى متى الإرهاب الإسلامي؟ دهشت गर्दी इस्लामी कब तक؟ هو رسالة طويلة، ولكن لما رأيت ذلك العنوان فقلت في نفسي: إن شاء الله أذاكر مع الطلبة على هذا الموضوع. إنكم تعرفون جيدا أن الأمة الإسلامية اليوم محاطة بأنواع من المحن والبلايا والمصائب، وأعداء الإسلام يظهرون أن الإسلام دين الإرهاب والهلاك والخراب والقتال. ونحن نعرف جيدا أن الإسلام هو دين الأمان والأمن والسلامة، لأن الله تبارك وتعالى سماه الإسلام. فنحن ننظر ما هو الإسلام. أعداء الإسلام يظهرون ويعلنون أن الإسلام هو دين الإرهاب. نحن ننظر ونحن نتفكر ما حال الناس قبل الإسلام وما شأنهم. كان الناس يقتتلون على شيء يسير، وكان القتال والحرب يمتد إلى عشرات أو إلى مئات. ولكن لما جاء الإسلام لا يحبون أن يشربون قطرة دماء قبل أخيه. هذا هو الإسلام. الإسلام هو السلامة، هو السلم. كان الناس قبل الإسلام يقتتلون على شيء لا وزن له، على شيء يسير حقير. ولكن بعد الإسلام يعطون كل شيء ويحبون أن يتركوا كل شيء لأخيه ولو كان به خصاصة، كما قال الله تبارك وتعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وكما قال الله تبارك وتعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
هذا هو الإسلام. أعداء الإسلام في زماننا يحرضون نساءنا على أن الإسلام قد أضاقت عليكن الأرض بما رحبت. وما حال النساء قبل الإسلام؟ وما حال النساء قبل الإسلام وما شأنهن؟ أرخص شيء في البيت كان أرخص شيء في البيت قبل الإسلام هي البيئة. ولكن لما جاء الإسلام قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. هذا هو الانتقال وهذا هو التغيير وهذه السلامة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. نحن نتفكر وننظر إلى السنوات الماضية وإلى المئات الماضية، ما حال اليتامى والضعفاء. كان الناس يأكلون أموال اليتامى ويظلمون على الضعفاء ويعتقدون أنه هو السداد والصواب. ولكن لما جاء الإسلام قال الله تبارك وتعالى: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. صار العز والشرف في أقدام اليتامى والمساكين وجميع الضعفاء. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما تنصرون وترزقون بالضعفاء. هذا هو السلام، هذا هو الإسلام. ولكن كيف تصل هذه الحقيقة إلى أنحاء العالم كلها؟ وكيف تصل هذه الحقيقة إلى الناس المسلمين وغيرهم؟ من هم الذين على أكتافهم وعليهم هذه المسؤولية؟ من هم الذين يسلمون؟ نعم، هذه المسؤولية علينا. هذه المسؤولية على جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم، لأنها أمة الدعوة. على جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ذكرا كان أو أنثى، عربيا كان أو بدويا، عالما كان أو جاهلا، ولكن خاصة علينا، على ورثة الأنبياء، لأن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما. أنتم طلبة اليوم وإن شاء الله علماء الغد، ونحن أيضا وأنا أيضا طالب. علينا أن نظهر ونصل إلى أنحاء العالم كلها وندعو الناس إلى الإسلام ونخبرهم أن الإسلام هو دين الأمن والسلامة، والله يدعو إلى دار السلام. إن الله تبارك وتعالى رحمن رحيم، هو رب العالمين. النبي صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، ولذا قال: الراحمون يرحمهم الرحمن يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. كيف ظهر الأمن والأمان في العالم كله حتى سافرت المرأة وخرجت المرأة من صنعاء ووصلت إلى مدينة ومكة إلى حجاز، وما وجدت قاطعا في الطريق ولا سارقا في الطريق. هذه الأمانة وهذه السلامة بدأت من مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، وهذه المدرسة وجميع المدارس الإسلامية هي جزء وفرع لمدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. فعلينا أن نعاهد إن شاء الله، علينا أن نعاهد ونجتهد في العلوم الإسلامية، خاصة في اللغة العربية، لأن اللغة العربية لها أهمية كثيرة. وكتابنا كتاب الله وأحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم في العربية. فعلينا أن نظهر أن الإسلام كلها صلح وسلامة. الطهارة سلام، والصلاة
सलाम वज़्ज़कातु सलाम والتحدث الإسلامي السلام والاقتصاد الإسلامي السلام وجميع ما أمر الله تبارك وتعالى هو السلم والسلام ولذا قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة لأن الإسلام كلها سلم ولذا لما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يكتب إلى هرقل وكسرى وقيصر والنجاشي ومقوقس ولما أراد أن يكتب إلى هرقل كتب من محمد رسول الله إلى هرقل عظيم الروم سلام على من اتبع الهدى أسلم تسلم كان يمكنه أن يقول أسلم يعطيك الله جميل الثواب ويعطيك الله الجنة ويعطيك جنات عدن ولكن أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يبين أن الإسلام هو الأمن والسلامة والسلم ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي سفيان يا أبا سفيان قد جئتكم بكرامات الدنيا والآخرة فأسلموا تسلموا لأن الإسلام هو السلام فألتمس إليكم وأقول لنفسي أولا علينا أن نجتهد في اللغة العربية خاصة وكيف يمكن لنا أن نكون ماهرا كاملا بالغا في اللغة العربية هذا نسأل عن شيخنا شيخ شمس الدين إن شاء الله وكيف يمكن لنا أن نكون كاملا في اللغة العربية وإن شاء الله نستفيد من الشيخ وهذه كلماتي أدعو الله تبارك وتعالى أن يوفقني وإياكم وأشكر فضيلة الشيخ عبد الرؤوف عميد هذه المدرسة وجميع العلماء والأساتذة أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.